ايه يا رب دايما تكونوا بخير. هنتكلم النهارده عن طبيب الغلابة. مين هو طبيب الغلابة اللي كل المصريين بيتكلموا عنه في الفترة دي؟ كملوا الفيديو للنهاية عشان نعرف مين هو طبيب الغلابة، وما تنسوش اللايك والشير وتشتركوا في القناة لو أول مرة تشوفوني. طبيب الغلابة هو دكتور مكرس حياته للفقراء والمحتاجين والمساكين، بيكشف عليهم، بيوصف لهم العلاج وبيعمل لهم التحاليل وبيديهم العلاج من عنده كمان. الدكتور ده كشفه 10 جنيه، ما بيتعداش ال10 جنيه ويمكن أقل كمان. الدكتور ده هو دكتور محمد مشالي، عنده 79 سنة، الملقب بطبيب الغلابة. ايه بداية طبيب الغلابة وازاي هو بقى كده؟ ايه الحكاية اللي أثرت فيه؟ بيحكي دكتور الغلابة أو طبيب الغلابة أو الدكتور محمد مشالي إن هو كان بيحكي قصة إن كان في ولد صغير. الولد الصغير ده طلب من مامته الحقنة بتاعة الأنسولين بتاعته، فمامته قالت له معيش في تمن حقنة الأنسولين بتاعتك، أنا لو جبتها لك مش هنلاقي نتعشى أنا وأخواتك، يا دوب الفلوس اللي موجودة على قد العيش والطعمية، فأنا لو جبتها مش هيبقى فيها عشاء. فالولد سكت وطلع على السطح وولع في نفسه، حرق نفسه. وهو بيموت قال لمامته أنا عملت كده يا ماما عشان أوفر لك تمن حقنة الأنسولين عشان تجيبي لإخواتي الأكل. في اللحظة دي كان هو دكتور الغلابة أو دكتور محمد مشالي، هو شاف المنظر وجري عليه بالبطانية وأخده في حضنه وسمع الكلام اللي هو كان بيقوله ده. ومن ساعتها هو اتصدم لأن الولد مات ما بين إيديه بسبب حقنة الأنسولين اللي مش موجودة. اتصدم والموقف ده أثر في حياته بتأثير كبير جدا، وقال إنه هيكرس حياته للفقراء وهيعيش للفقراء ويساعدهم بقدر استطاعته. الدكتور ده سخر 44 سنة من حياته عشان يعالج الفقراء بالمجان، وكان تخصصه في الأمراض المتوطنة والحميات، اللي معظم الطبقات الفقيرة هم اللي بيصابوا بالحاجات دي. انا ما بقولش ان الطبقات العالية ما بيتصابوش بالامراض دي، لكنهم بيتصابوا، بس الطبقات الفقيرة هم اكتر عرضة للامراض دي بسبب المكان اللي بيبقوا قاعدين فيه وانتشار الفيروسات والامراض وكده. خصوصا ان بعض المستشفيات الحكومية ما بيكونش فيها الامكانيات اللي هي ممكن تعمل لك اشعة او ممكن تعمل لك تحاليل، لا ممكن يقول لك روح اعمل تحليل فلاني بره، اصل ما فيش عندنا امكانية انك تعمله هنا. فالدكتور ده هو اللي بيعمل لك بقى التحاليل والاشعاعات وكل اللي انت بتحتاجه من غير ما تعدي كشف ال10 جنيه. رغم سنه الكبير وان هو عنده 79 سنة الا انه بيشتغل 12 ساعة في اليوم. كتير من الناس انتقدته بسبب لبسه او مظهره البسيط، لكن هو رد وقال ان ده لبس الشغل، هو مفيش داعي ان هو يلبس البدلة وهو رايح يشتغل. كمان ان هو بيعتبر مهنته هي مهنة انسانية مش مهنة تجارية زي معظم الدكاترة اللي بيعملوها مهنة تجارية، وبيعتبر علاج الفقراء هو أكبر نجاح ليه في حياته. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تضغطوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة لو أول مرة تشوفوني. سلام.